مزمور 137. على أنهار بابل هناك قعدنا، عيطنا كمان لما افتكرنا صهيون. على شجر الصفصاف في وسطه علقنا الأعواب بتاعتنا، لأن هناك طلب مننا اللي أثرونا كلام ترنيمة، واللي بيعذبونا طلبوا مننا فرح. رنموا لنا من ترنيمات صهيون. إزاي نرنم ترنيمة الرب في أرض غريبة؟ لو نسيتك يا أورشليم تتنسي إيدي اليمين، يلزق لساني في حنكي لو ما افتكرتكيش، لو ما فضلتش أورشليم على أعظم الفرح بتاعي. افتكر يا رب الولاد أدوم يوم أورشليم، يوم ما قالوا هدوا هدوا لحد الأساس بتاعها. يا بنت بابل المتخربة، يا بخت اللي يجزيك الجزة بتاعك اللي جزيتينا بيه، يا بخت اللي يمسك الأطفال بتوعك ويضرب بيهم الصخرة.